بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا. ما شاء الله ما شاء الله، أحسنتم. ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة الله أو تحل قريبا